بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. آمين. सिर्फ पढ़ना नहीं है, सिर्फ आमीन कहनी है। واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. آمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النيران بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن واحفظنا بما تحفظ به القرآن وأهل القرآن يا رحيم يا رحمن. اللهم بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك أن تنور بكتابك أبصارنا وأن تطلق به لساننا وأن تفرج به عن قلوبنا وأن تشرح به صدورنا وأن تستعمل به أبداننا فإنه لا يعيننا على الحق غيرك. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيما توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أيد الإسلام والمسلمين واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين.
وبذلوا جهدهم لإعلاء كلمة الإسلام المبين. اللهم تقبل سعيهم واجعل هذه المدارس وهؤلاء العباد نورة وصدقة جارية لهم. اللهم احفظ مشايخنا بصحة وعافية وأمد ظلهم علينا ببركة هذا الختم المبارك للقرآن الكريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولمن لهم حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. سبحان